Bismillah, wassalat wassalam ala rasoulillah. Alors mes chers candidats, on va continuer notre série de production écrite. راح نشوفوا كاينه تلميذه دارت لي في الملاحظات قالت لي واش هذو يديروهم. هذا هو التعبير الكتابي، يعني في الباك ولا ماشي في الباك راح يعطيو لك لا برودكسيون ايكريت، هي التعبير الكتابي. راح تخيري كو سوا لو ريزومي ولا لو كونطوندو ولا هذه الوضعيه ادماجيه. الوغ هذه سي لا سيتوياسيون دانتيغراسيون. كاينه وحده ثاني قالت لي هضري بالعربيه، راني نهضر بالعربيه، راني كتبت كلش بالعربيه وخير راني نترجم. سيو شويه، ديروا نتوما ثاني شويه لي زيفور، ما تعلموش التفنيين. سيو شويه ثاني، تعبوا رواحكم شويه وربي معاكم ان شاء الله. الوغ هنايا راح نشوفوا لا برودكسيون دان تيموانياج لو دوكيمون هيستوريك ايفينمون هيستوريك. يعني راح نشوفوا هنايا، وهذا ولا راني درتو لا فيديو هذه ورحت فاسيتها هكذاك برك. المهم راني نعاود فيها. هنايا بون، هنايا شوفوا عندكم الانترودكسيون، عندكم لو ديفلوبمون، عندكم لا كونكلوزيون. في الانترودكسيون راح نحكيو تقولوا باللي كاين ايفينمون، راني نتذكر باللي كاين ايفينمون ايتو، ومن بعد هنا راح نحكوا لي ديتاي شويه، وهنايا راح نحكيو نتائج ولا تمدوا راي تاعكم ولا اي حاجه. راح نبداو بالانترودكسيون. نقولوا جافي 6 ans par exemple، جافي 5 ans، جافي 8 ans à l'époque. في ذلك الوقت كان عمري 6 سنوات. في ذلك الوقت نتوما ديروا كيما تحبوا، جافي 22 ans، جافي 18 ans كيما تحبوا. راح تقدروا تبداو ثاني en 1956 ولا 1957 ولا ان ايفينمون تيريبل سي ديرولي دون نوتر فيلاج، يعني حدث فظيع حدث وقع في القريه تاعنا. Je me rappelle comme aujourd'hui، أنا يعني أتذكر مثل اليوم. وتعمدت بالعاني نديرهم لكم جمل، خاطر أنا جربتهم كلمات ما نجحتش فيهم مليح مع التلاميذ. إذا حبيت أنا يجي كونستاتي بلي لازم التلميذ باش ينجح ويولي ذكي لازم له لي فراز أحسن من الكلمات. Je me souviens et tout est collé dans mon esprit. أتذكر وكل شيء لاصق في ذهني. عندنا هنا un événement terrifiant s'est produit dans notre village. حدث مرعب وقع في قريتنا. Je me rappelle bien de ce jour effrayant. C'est l'hiver de 1956 par exemple ou la 57 ou là, comme si l'événement se déroule maintenant. شوفوا أتذكر ولا je me souviens bien de ce jour. أتذكر بزاف يعني من هذا اليوم المخيف جدا. c'était l'hiver، c'est l'hiver de 1956. تقدروا تحبوا ديروا غير البريزون، هذا نقولوا لو بريزون هيستوريك ديروه احسن من اللي تبدلوا لي طون بزاف وما تعرفوش ديروا لا كونجوغيزون. alors c'est l'hiver de 1956، يعني الشتاء نتاع 1956 ولا c'est le printemps de 1956 ولا c'est l'été de 1956. ثم ديروا واش راكم تشوفوا هنا احسن لما تعرفوش. comme si l'événement se déroule maintenant، وكأن الحدث يقع الآن. ها وراه نعاود لكم. je me rappelle bien de ce jour effrayant. c'est l'hiver de 1956. c'est l'événement bon comme si l'événement se déroule maintenant، وكأن الحدث يحدث دركا. تقدروا تزيدوا هذو لي زيكسبريسيون je n'oublie pas باش تاثروا pour influencer sur le lecteur. يعني هنايا نقولوا لها لا ريبيتيسيون، هذوما لي مارك دو سوبجيكتيفيتي. جا الوقت باش نستعملوهم، ونقدر ندير لانا فوق نقول je n'oublie pas ce jour، je n'oublie pas cette torture، je n'oublie pas. يسمى هذو الاولين يتشابهوا هذو لا نديرو سي فريمون افرو حقيقه. في الحقيقه مش حقيقه، في الحقيقه فظيع جدا. دونك هنايا ها وراه صافي فهمتوا واش نديرو في الانترودكسيون. نبداو نقراو ونشوفوا واش درنا. ها هو en 1956 ان ايفينمون تيريبل. هاي درت انا هذه دوزيام، خيرت هذه. تحبوا تخلطوا بيناتهم خلطوا بيناتهم بصح ا كونديسيون لا ما ديروش الغلطات. en 1956 هاي ان ايفينمون تيريبل s'est déroulé dans notre village. je me souviens comme si la scène، زدت لكم برك هذه la scène se déroule se passe aujourd'hui au lieu باش نديرو وراهي comme si ها وراهي comme si l'événement se déroule maintenant. درت لها هذه
بدلت هذه برك جو مو سوفيان يعني راني نشفى كوم سي لا سين سو باس اaujourd'hui جو نوبلي با يعني هنا باش تاثر شويه في القارئ تاعك راح الكوريكتور تاعك يعني باش تستعملوا اكثر ثاني تستعمل وسائل القناعه باش تستعملوا اكثر وتدي العلامات تاعك دونك اسمحوا لي برك. ومن بعد هنايا نروحوا للديفلوبمون سيتي اون نوي كالم راح نبداو حنايا نقولوا له هذا لا ستركتور دو ريسي نبداو نهضروا على الاحداث كي شغل ما كان حتى مشكل ما كاين والو ومن بعد سودان فجأة بداو يجوا الأحداث بداو يجوا لي زيفينمون ها راهو سيتي اون نوي كالم نقدروا نقولوا هكذا كانت ليله هادئه ولا نقولوا جو مو سوفيان نو زيتيون توس اندورمي نقدر ندير هذه وهذه كوم نقدر ندير هذه برك ولا نقدر ندير هذيك ومن بعد راح نشوفوا هنايا نقدروا نديروا لي زافيون فرونسي لارغي سان سيس دي بومب بون او ديبي نو زونتوندون دي لونسمون دو بومب في البدايه كنا نسمعوا ان لونسمون دو بومب ولا نقدروا نقولوا او ديبي نو زونتوندون ان بروي دافيون ومن بعد ان بروي ومن بعد لي زافيون فرونسي لارغي سان سيس دي بومب سايلا يعني الطائرات الفرنسيه بدون توقف تطلق لي بومب هذو القنابل هنا وهناك. هنايا نقدروا نقولوا ثاني من لي زاكسيون اللي نقدروا نلقاوهم ils ont encerclé tout le village يعني حاصروا كل القريه. نقدروا ثاني نديروا لي فرونسي ont encerclé tout le village ولا لي سولدا فرونسي on nous a fait بون هذه هي تنقذكم من لا كونجيغيزون استعملوها دائما on nous a fait sortir de nos maisons يعني اخرجونا من بيوتنا. ils ont rasé tout le village en une nuit يعني وشي رازي يعني كي نهز انا لو غازوا ونبدا نحي هكذا نقولوا في عند الكوافور واش معناتها يعني ما نخلي حتى حاجه في هذاك الفيلاج يعني القتل النهب كلش تهديم بيوت كلش يعني يقعد هذاك الفيلاج فارغ ما فيه والو. مسحوا كل قريه في ليله يعني هدموا وقتلوا. عندنا لي سولدا فرونسي tire sauvagement sur les vieux ou les petits sans exception يعني قتلوا يطلقون النار بوحشية على الشيوخ والأطفال بدون فرق. عندنا هنايا جي فيو توت سورت دو تورتور رأيت كل أنواع التعذيب باغ اكزومبل عذبوه في ذاك النهار ولا هذه تقدري تستغناو عليها نورمال. هذو تاع كونكلوزيون غلطت فيهم باك حطيت ما عنديش بلاصه نسيت درتهم هنايا. نروحوا دركا لا كونكلوزيون تاعنا لو لوندومان جو مو سوي ريفيي هذا خلاص النتيجه خلاص الاحداث هذوك كلش نديروا لو لوندومان يعني في اليوم التالي جو مو سوي ريفيي سور لودور دو لا مور يعني نهضت على رائحه الموت يعني كانت الناس مطايشه والموت وكلش. Malgré on a perdu beaucoup de choses ce jour-là, on avait envie de manœuvrer pour le progrès de ce pays. يعني رغم أننا خسرنا كل شيء ذاك اليوم par exemple تقدر تقولوا malgré j'ai perdu ma famille ولا tous les membres de ma famille ce jour-là j'avais vraiment envie de manœuvrer pour le progrès de ce pays. نقدروا نديروا هذه باش نأثروا في الكوريكتور تاعنا او لي لارم او زيو يعني الدموع هو اللي راهو يهضر او لي لارم او زيو on a sacrifié pour que vous viviez heureux et indépendant. هنايا من بعد راح نديروا نحن ضحينا لتحيا سعداء واحرار. L'indépendance a été écrite avec le sang des Algériens. الحريه كتبت بدم الجزائريين. l'Algérie c'est un pays précieux يعني الجزائر هو بلد غالي الثمن. ومن بعد كي تكملوا هذه وكل تكتبوا اسم نتاع اللي دار تيموانياج بيان سور راح نتخيلوا اسم قديم ما تقولوش باغ اكزومبل عمي بلال ولا راح نديروا عمي على باليش رؤوف ولا راح نديروا اسم قديم كيما عمي طاهر عمي الحاج عمي هكذا كيما هذو كلمات ولا خالتي فاطمه ولا هكذا. المهم تخيلوا يسمى ان برينون شويه قديم وديروه خير ما ديروا الى دي تعبوا رواحكم ديروا كي شغل نتوما راكم تهضروا عادي ومن بعد كتبوا التيموانياج سي بلو فاسيل سي بلو براتيك. بون راح نبدا ندير لكم هذه نبدا
ها وراهي درت لكم انا. سيتي اون ويكان كيما اللي جبتها من ثم. nous étions tous endormis يعني كنا راقدين. au début nous entendons un bruit des avions كنا نسمعوا حس تاع des avions français puis des lancements de bombes. من بعد بداو نسمعوا رمي القاذفات. des soldats français ont encerclé l'endroit. On nous a fait sortir de nos maisons. Ils ont tiré sauvagement sur les vieux, les petits, sans exception. En une nuit, ils ont rasé tout le village. في ليلة واحدة ils ont rasé tout le village كما قلت لكم واش معناتها. ومن بعد le lendemain في اليوم التالي je me suis réveillée sur l'odeur de la mort. L'odeur de shahid انا زدتهم هذو qui parfume notre ciel. normalement ها مراهم هذه ها هاي وراهي هذه نورمالمون في لا كونكلوزيون. l'odeur de shahid qui parfumera notre village. الله أكبر. les femmes lancèrent des يويو يعني زغرتو. دوك نوريلكم ها وراهي lancer des يويو. les femmes lancer des يويو. les hommes crient الله أكبر. سورتو هذو هيك شغل يحسبوهم لكم باسكو قريناهم هذو. malgré à ce jour-là j'ai perdu toute ma famille. في رغم أننا نشوف كي تستعمل دون ولا تقول دون سو جور-là إلا كان داخل ما تستعملش دون، لكن في استعمل كيما احنا. انا بروف نديرها ماشي مشكل. انا باغ اكزومبل كي نحب نستعمل دون ولا ندير دون باغ اكزومبل جو في دون لا شومبر لا راني معوله صح ندخل داخلها في المعنى نتاعي بلي حندخل داخل ندير دون، لكن ندير دونك مالغري ا سو جور لا ما نديروش مالغري دون سو جور لا، ندير ماشي مالغري داخل هذا اليوم، مالغري في هذا اليوم. malgré ce jour-là j'ai perdu toute ma famille. j'avais envie de vivre et de manœuvrer يعني أعمل pour le développement de ce pays. ومن بعد les larmes aux yeux يعني الدموع في العين تاوعو. واش راه يقول l'indépendance a été écrite par le sang des Algériens. يعني هنايا l'indépendance يعني الاستقلال تاعنا كان مكتوب من طرف الجزائري، مكتوب بدم الجزائريين. عمي الحاج وبلا ما ديروا عادي حطوا برك هنا عمي الحاج وفريتوها. المهم اللي ما فهمش يكتب لي في الكومنتير. هذه راهي تعبير كتابي عادي. هذا ما كان. والعربيه راني هدرت بالعربيه وراني ترجمت ونحطوهم لكم في صندوق الوصف. وش راح نقول لكم الا عجبكم ديروا لايك وحطوا لي كومنتير، ما تبخلوش عليا كيما انا مانيش نبخل عليكم، وسيو تبارطاجيو باش نكبروا شويه هذه القناه والناس كامل يستفادوا. وانتم والله غير تستفادوا، ثاني عندكم اجر، راكم كيما قالش راكم توزعوا في العلم وعندنا اكل يعني نقولوا لاهداف علميه ان شاء الله. قبل ما يكونوا عندنا اهداف واحد اخرين نخليكم ونقول لكم سلام.